مهلة 3 أيام لإطلاق سراح الجزائري رؤوف بالقاسمي، وإن لم يتم ذلك قبل 3 أيام اصغوا جيدا كل الأشياء. اسمع اخا الهكر، انت اللي داير هذيك التقشيره فوق راسك. اسمعني، والله الا تنهضر معاك بصح باش تعرف راه المحبة لله. اسمع، مسخوط الوالدين، دابا داير هذيك التقشيره وانا اضرب اسرائيل، انا شفت لك شي شويه. اسمعني، دابا هادشي فرضا، هادشي بصح ما عندك على الخرطي تما. المهم ما علينا، فرضا بصح اخويا، ودير وجهك ودير متحدث رسمي ديال الحركه، ياك كان تيبان في الجزيره. عرفتي باش يوصل هذاك الشيء الجزيره؟ شوف السي دي وشكون فين تيحطوا داك الشيء. المهم فيلم sécurité totale، la sécurité ديال بصح اللي انت ما عارف فيها حتى وزه. وهكاك وجبدوه ومات، قتلوه. انت مسخوط الوالدين، بقى ترطى يا مسخوط الوالدين، تيجي درون فوق راسك يرمي عليك شي فقوسه، صدق ضيع ومضيع والديك. وانا قلت لك اخويا دبر.